اللي يحب النبي يصلي عليه. عاملين ايه يا حبايب قلبي؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. والله العظيم وحشني قوي قوي قوي. هتقولوا لي بتعملي اكل ايه النهارده يا خاله ام ابراهيم؟ هنقول لكم جبت شويه زنبار من عند الجزار، نظفتهم وحشيتهم وهنسلقهم معاكم. ناس ياما قالت لي طريقتك في الزنبار يا ام ابراهيم ملهاش حل، فانا هنوريكم. بصوا اهو، بعد ما حشيتها هننزل بيها بقى انا في حبه شرب، تسقطيها كده واحده ورا واحده بالراحه عشان ما يفرجحش معاكي، وترجعي تقولي الخاله ام ابراهيم ساعات بوظت لي الاكل. لا انا ما مبوظش حاجه حد خالص، انا شاطره والاهل زيي، بس المهم ما تمليش الواحده كده على الاخر، خليها يعني فيها حبه رز صغيرين. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على رسول الله. طبعا انتوا عارفين الزنبار دي مش لازم تنضفيه قوي يعني وتقعدي تدعكي فيه بالسلكه والكلام دي، لا ما تضيعيش فايدته، زي ما هو كده وتنزلي في قلب الميه، والميه تكون مغليه معاكي، ميه ساده ماشي، ميه مثلا شوربه لحمه، شوربه فراخ، وتمشي حالك وخلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. الكميه دي قضيه يا ام ابراهيم، الكميه دي قضيه يا ام ابراهيم، الكميه دي 2 كيلو، 2 كيلو والله. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا بيلم نفسه ازاي، بصوا منظره اول ما ينزل في الميه يعمل خراطيم كده، يعمل زعابيط كده. بصوا الزعبوط عامل ازاي، كله زعبوط وزعبوط ملوش حل. بصوا شايفين الحلاوه؟ طبعا انا عامله غدا النهارده عظمه، هنوريهولكم يعني مش بس الزنبار، لا دي حاجات تانيه كمان وهنتغدوه معاكم. يعني هنحمر الزنبار ونحضر الاكل كله وماليه الفرن حاجات فضلة خيركم ملهاش حل، كله هتشوفوه دلوقتي، بس استنوا بس نخلصوا من شويه الخوازيق دول. بسم الله الرحمن الرحيم. نحطه بقى بالكبشه بقى عشان خاطر الحله مليانه. بالصلاه على النبي كده واني مستعجله، تنزلي كده بالراحه، وشويه الايدام دول تفضيهم كده خساره. اسمعي مني، طعم الميه بتاعتها زي العسل، طعمها شوربه كده دسمه وحسمه وزي العسل. بحب انا نعمل حاجتي كده بنظافه ونخلص اكل بدري كده ونقعدوا نتغدوا. دنيا صقعه طبعا، انتوا عارفين الاكله دي بتبقى جميله في الصقعه والشتي. كنت عايزه اجيب كرشه والله، لقيت الراجل منضفها حاطط عليها بوطاس، كان عايز يقطع مصارينا، قلت له على الطلاق ما انا افضحها، نحب تجيبها سمره كده وفيها الجله بتاعتها بتبقى جميل. بصوا بقى دي حله البتاعه، هنا بقى عامله مفاجاه. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على رسول الله. شايفين العظمه؟ شايفين الجمال؟ دي شوربه ايه يا ولاد؟ وايه اللي في الحله دي؟ جنون، حاجه ما فيش بعد كده. هنوريكم قطعه منها وانتوا هتعرفوها لوحدكم. دي لزاليز يا ولاد، بصوا لزاليز ورعايه جايباها من عند الجزار طازه لسه مطبوخه. قلت له حوش لي رجلي ورحت رايحه شارياها. هتقول لي بكام يا ام براهيس؟ ب 250 جنيه. رجل صغيره مش كبيره وما هي جاموسه، بقري عشان خاطر ما تبقاش دسمه قوي وتبقى كلها دهون وكده. عملتها حبه شوربه ماشي، وهنوريكم ايه اللي في الفرن معانا. هي كده طابت، هنطفي عليها ونروحوا بقى اللي في الفرن. حاجه بقى ما نقولكمش، صلوا على رسول الله. بسم الله، الله اكبر. طابت ولا لسه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تعالوا يا قلب اتفرجوا، تعالوا شوفوا الحلاوه، شوفوا البقبقه والفقفقه. شايفين ده طاجن وده طاجن ورق عنب باللزاليز. بصوا اللزلوزه عامله ازاي، بصوا يا ولاد، بصوا تتزلط زلطه، بصوا منظرها، بصوا الجمال، بصوا البقبقه، بصوا ولا شغل المطاعم. حتى بصراحه ربنا مغشى الحركه دي من المطعم. انا بحب نشوف الحاجه الحلوه ننفذها على طول، حتى لو هتطلع معايا وحشه كفايه الشكل، ما بالكم بقى الشكل والطعم بتاع الخاله ام براهيسي. بصوا بقى يا جماعه الكوارع هنوريها لكم من قريب عشان تاخدوا بالكم من التفاصيل بتاعتها المنيله بنيله. بصوا المنظر، حاجه تجوع وتسرع. والله انا حاسه انني خلاص بقيت زي الكلبه المسعوره، عايزه ننتش عظمه من ديت ونفضل نلحس فيه. بصوا طابت، بصوا الجلده بتاعت العظمه نزلت. قسما بالله انا ما بنحب الكوارع غير وهي ضايبه وهايبه كده. بصوا المنظر، بصوا يا ولاد لزاليسها عامله ازاي، مبزبزه خالص. وتعرفي الكوراعيه الحلوه الطيبه منين؟ هنقول لك. بصي يا ستي،
العظمه بتاعتها دي قبل الجزار ما يجي يكسرها لك، لو لقيتيها لونها ابيض تعرفي انها عجوزه، لو لقيتيها لونها بنفسجي العظمه دي تعرفي ان الكورعيه دي صبيه صغيره. اول ما تحطيها في الحل هتبقى زي المهلبيه معاكي. دي نصيحه تمشي بيها بقى من هنا ورايحه تاكلي بوج شوربه وتشربي حته كوارع ملهاش حل. وكده انا خلصت الاكل، ما خدش معايا وقت خالص ماشي، ما عدا الكورعاي من امبارح وانا مولعه عليه والانبوبه خلصت فجاه، رحت رايحه عامله كانور بالخشب، الدنيا شتت عليه وكل شويه نطلع نلاقي الولعه طافيه، وكان يوم ما يعلم به الا ربنا، بس ربنا سترها هو وخلصت النظمي وبقت زي العسل. تعالى يا مسلم انا خلصت الاكل، تعالى يابا اتغدى. ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ايوه هاتي بلصي المشي ده الاول كده عشان نفتحه نفسنا. بلصي قصدي المخلل. ما نقدرش نستغني عن مخللة الخروج. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على رسول الله. اظن الروايح يا ولاد قلبك دين. قلت لنا بقى حاضر من عينيا يا اختي. في جاي تناديني وانت ما حطيتيش الاكل. يابا اصبر يابا. على فكره بقى انا عايزاكوا نشوف مين الفالح فيكم اللي هيقدر يقاوم الاكله دي ويخلصها قبل الثاني. انا اللي هنقدر. يعني ايه؟ يعني هنحط المسلم وهنحط لك قد بعض ونشوف مين الشاطر فيكم اللي هياكلها الاول. وقسما بالله لو حد خلص الاكل الاول هعطيها 200 جنيه. المقابل ايه؟ 200 جنيه؟ 200 جنيه متأكدة؟ بس. هي والله بس قليلين. لا مش قليلين والله قليلين. بصوا حلاوه البتاع يا ولاد المحشي العنب. بصوا عامل ازاي مفلفل تفلفيله جباره وحته لزلوزه. بصوا اللزلوزه عامله ازاي الكوارع. بصوا زبده خالص بتضيف في البوق. اصبر على الهادي هي هتخلص وتحط. اصبر يا حبيبي. عايزه حطي جوه غرفتي. حاضر. خد يا مسلم كده استنى نديك قد هنا اللي انت حطها لي. خد 2 زنبار اهم. انا استحس زنبار. ماشي 3 زنبار يلا عشان خاطر تيجي. الله كده انا عامله. هاتي كده الطبق ده كده مظبطه مش انا بدأت تحدي ولا ايه في الليله دي؟ يا ابويا اصبر يابا. فيها هنديك اللي انت عايزه. حد ينخورها كده. بصوا يا ولاد منخور البتاع ازاي خارمها من النص ازاي. وطبعا براهولا محضر طبق وهو مستني ياكل يعني حاجه ما ايه. تبداش لسه. مفيش بعد كده. ادينا مستنيين اهو. مستني لما انا نغرف له بقى وهياكل معانا براهولا. اول مره يطلب اهو قال لي انا محضر طبقي وهناكل من اكلك يومنا. قلت له ماشي اما نشوف. معلش يا نجمه الاكل مولع. واد اللزلوزه عايزه لزلوزايه ولا لزلوزتين؟ لزلوزتين يا ستي مش خساره فيكي. و3 زنبرات اهو. انت حطيتي لي لزلوزايه ولا لا؟ ايوه. ادي زنبرايه وادي زنبرايه وادي الشوربه دي واحده مزيتها كمان. كده. خدي. الزنبار ده انا عايزاه يخلص النهارده خلي بالك. يعني اول الدواء حاجه ولا إيه؟ العظمه هي اللي انتوا بتحبوها. ماشي. العظمه اللي كلها بهاريس. خدي. دي تتحط في صحن خد يا الوجبات. مسلم. العظمه اللي كلها بهاريزه هي يابا. دكدكها يا ابني ما تبداش يا ابني. ونص يا اللي ستي فيه. جوعت يا ستي. بالراحه يابا بالراحه. انت عايز تسبكها بالراحه. طبعا انا عارفه ان محدش فيكم هيقدر ياكل الاكله دي لانها صميمي فهتخسروا انتوا الاثنين ولا اللي هناخد ال 200 جنيه ان شاء الله بعون الله. نبداوا يلا ولا يلا ابدأوا يلا سموا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انت عايزاهم يسبقوني؟ لا يا حبيبي اسم الله لا عليك. استنى خلاص اصبر لما اسمع. اخلص. وادي هنحط اكل براهولي عايز حته كوارع. بيحب الجلده بتاعت الكوارع اللي بره دي ما بيحبش الدهون اللي جواها. حاضر يا براهولي انت تؤمر وانا نديك. خد يا بسم الله يلا. عايزه خد الجلده اللي هي الحمراء. الجلده اللي هي الحمراء. نجيب لك جلده حمراء منها. خد اهي. عايز الضوفر يعني بتاع الجاموسي. خد يا براهولي. ما تاكلش يا ابني. خد سيبيه يا ستي ياكل. انت قاعده عماله تاكلي وتقولي لي ما ناكلش. خد رشه فلفل اسمر عليها كده يابا اهو. خد. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا عايزاك بقى تفطروا في الاكل. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا ابدأ. بسم الله. هو لازم نخلصه كله. ايه امال ايه؟ ايوه 200 جنيه والله اهي. اللي يخلص هو اللي هيكسب. يا سجاير بابا يا دي. بابا. أنا انت كسبان خليها ولا 500 طيب. لا هي 200 جنيه حلوه كفايه عليك. وهي ونعم ال 200 جنيه اما ياكلوا ياخدوها. اللي هيخلص طبقه الاول ياخده. بسم الله الرحمن الرحيم. بصي شايفه اهي؟ تعرفيها في الشوربه كده. بصراحه ربنا يا ولاد الاكله ديت ما بتحلاش الا في الشتاء. اول ما لقيت الدنيا شتت وسجعت قلت لا مفيش فايده بقى. لازم نعملها. يا نهار اسود على طيبان الكوارع. مطيباها طيب مفيش بعد كده قشطه. الفلفل الاسمر عندك فلفل اسمر؟ ها؟ اهو. ماشي.
كل دي إلهي مباراة ربنا كده. يطعمكم ما يحرمكم. خدوا دعوة من قلبي، ما يحوشكم لحد ويرضيكم ويملى بيوتكم بالخير يا رب العالمين، ويبارك في أعماركم ويشفي مرضاكم ويخلي لكم ولادكم يا رب، ويبارك في ولادي وولادكم. قادر يا كريم. اتفضلوا معانا. اديني محشي ورق عنب. حاضر يا بخو. ورق العنب طعمه ايه نشمه؟ جامد. انا النهارده انا اللي هنسبقكم. عايزه نجرب ورق العنب بالليمون. بيقول لك لما تكسر عليه ليمون بيبقى في حته تانيه. ايه تاني؟ مرة ستي كانت تعبانة مش قادرة تدوس على رجليها وقالت لأبويا أنا عايزاك يا ابني تروح تجيب لي كورعان. الكوارع كانت غالية. أبويا قال لها يا ما معيش فلوس نجيب لك كورعاية منين وبتاع. قالت له والنبي يا ابني رجلي وجعاني. قال لها ماشي يما. راح رايح سرق الكردان من أمي، كانت في رجلها كردان صفيح كده، بس الصفيح كان ليه سعر زمان. خده وراح بايعه ب3 صاغ وراح جايب لها رجل جمل. هي ركبة البهيمة أغلى. وراحت امي سلقها لها ماشي وعاملينها لها شوربه مفتت لها فيها كسره عيش ناشفه مسوسه كده، كانت عندنا من زمان. وستي شربت بوج الشوربه والوليه اتكت جاه بقت زي الرهوان. فيعني الشوربه بتاعت الحاجات ديت جميله والله، بس بصراحه ربنا عندي الكلب وجعني. نشرب الشوربه دي توجعني اكتر ما بتخفش. ما بنستحملش الصجعة. ستي ركزي في الاكل بقى. ما بنحبش الصجعة ابدا يا رب، بتطهب لي عظمي. عشان دي ملزقه كده. رياض النيل يا ابني دي كوارع، جلد كوارع. ما انتش اكل يا براهون على فكرة. ما انا منسبق. لا معدتي صغيره. معدتك صغيرة. انت فاكراني زي مسلم ولا صلي على النبي قول عليه الصلاة والسلام. ايه؟ اللي معدته صغيرة ياكل عشان معدته تبتدي تكبر. فهمت انت؟ ونفسه تبقى مفتوحة على الاكل. المعده بتهدم مش بتكبر. بتهدم. تفكرها بني ادم ولا زينا؟ براهون انا زهقت منك البس هدومك وروح لابوك. نروح لمين يا مرة؟ بتحب ابوك ولا اما؟ بنحبه هو. هو عايزه طبق نفض فيه البتاعه دي. بص والله الاثنين قد بعض انا جسمها. بص يلا بصوا شايفين المنظر ولسه فيها والله جوا. يا صلاة النبي احسن يا صلاة النبي. طب قول لي يا براهولي والله هتاخد تاني. بصوا خلص اكله الارض ما شاء الله. حلال عليك انت تاخد 5 جنيه اهي على جدك. خد يا حبيبي تجيب لك بيها قرطاس جلاطه وتحمد ربنا على كده. ماشي ياما. بنقول لك يا براهولي هتخلي مراتك تساعدني لما تتجوز في شغل البيت ولا لا؟ اما تكبر وتبقى عريس كده انت خلاص عايزاها تدفس تروح تغضب عند امها ولا ايه؟ هتغضب عند امها عشان بتساعد امك في اللقمه؟ امال انت تبقى راجل ازاي؟ ايوه انا راجل عادي. تبقى راجل عادي. كلمة كمان مش هنتجوز. كلمه كمان مش هتتجوز يعني عايز تبقى دلدول يعني؟ دلدول مراتك؟ براحتك بقى. مسلم هو اللي هيتجوز ويجيب لي مراته تعمل لي كل حاجه صح يا مسلم ولا لا؟ ان شاء الله. مش بتقولها بنفسي يا مسلم؟ نقول لك ان شاء الله مولا وان شاء الله نجيب لك مراتك. حاساه كداب. صح انا حاسه بكده برضه. لا عنك بزيادة. ده حتى الله يصح. نجيبها لك عشان تاكليها. انا باكلها. انا اللي سبقتكم. انا باكلها يعني باكلها ازاي؟ والله تاكليها تتعشي بيها. باكلها يعني ناوي تغدر يا مسلم؟ سيبيها على الله. على الله ماشي يا مسلم. مش عايزه من مراتاتهم يفكك منها. عايزه من مراتاتهم ايه؟ نقول لك. انا من جسهم انا مش عايز حاجه من حد. ربنا يا رب ما يحوجني لحد. ربنا ما نقول يحوجني لك لحد. هات ال 200 جنيه. بس انا من جس العين نشوف يا نهار اسود. قلبه على قلب امه خلص؟ والله. خلص. لا في غش. قول يا حبيبي والله ابدا. لسه ولا إيه؟ في غش. في غش. حلال عليك. في غش فين الغش؟ حاجه هنا. والله ممكن هات يلا 200 جنيه دول يا نهار اسود. هنعيد من تاني. لا تاخد بتاع تاني.
تاخد من تاني. شبحت يا ست لا في استنى ايه؟ بس صلي على النبي. لا لا الا الله فتح عليك بتاع محطوطه. حطيت له 3 جدك والله نفس الحاجه لا، والله يا نهار 3. اسود والنبي. يبقى هو اللي غش. والمحشي حطيت له والله أبداً. 15 صبع من دي وانت 15 صبع. طيب كلتهم. لا ممكن يكون غش، يبقى عشان والله ما خاطر انت غشيت. ممكن تكون غشيت يبقى تاخد عشان تخلص وتديها 200 جنيه، ما انا عارف عارف الحوارات دي. الزنبرايه دي كلها يلا. لا هناخد صباعين خلاص من يا فوق ستي دي 200 ونبقى جنيه معفنه هنتعاركوا عليها خلاص. خلاص يا عم انت متاكد انت شبحت يعني 100 100 بقول لك هاتي واحد وما كمان. غشيتش ما غشيتش. والله ما غشيت، انا اصلا جعان، هاتي تاني. يلا. كل ده. عايز محشي تاني من دي؟ لا كفايه. هي البت دي اكلتها قليله زي براهوله كده من يوم ما خلفتها وهي منيله بنيله كده. والله انا عامله التحدي ده عشان خاطر قلت هتتغرب ال 200 جنيه بس ما قدرتش برضه. كنت عايزاها تشجع وتاكل. ومش ده تحدي يا جدعان ولا غش؟ وعامله لها تحدي. محشي ورق العنز جميل اهو. قلت برضه هي بتحبه تاكل منه بس مسلم بقى حوزكها وخلص الاكل هو. خبزتها. الله الله ان شاء الله التحدي الجاي انت اللي هتكسبي في المشمش ان شاء الله. فضي يابا فضي اطلق على البتاع. مش حاجه فاضيه اللي انت صدقوا يا ولاد ان احنا عندنا نزله برد داخله في ال 25 يوم ولا ال 20 يوم ولسه ما راحتش. كل العيال بتكوح. خدنا ينسون وخدنا الكراويه وعملنا كل المشروبات الدافيه والسخنه والصاجعه ومفيش فايده برضه. تحس ان الواحد صدره معجون كده وملبس وكاتم عليه. تحس ان حاجه لابسه فيه حته حديده كده لابسه في نفس الواحد. كنا عايزين حاجه تتشرب. زي حاجه زي ساجعه ازاي ما مثلا. عملتيش حسابي. نعمل لكم شحله. ما جبتش حاجه ساجعه سخنة على شحلب سخن وكوارع سخنه هتموتيني. امال حاجه ساجعه يعني؟ مثلا. لا ما عنديش والله. تاخد 5 جنيه تروح تجيب لي زوج جزوزه. جزوزه. في الدنيا جزوره ب 5 ساجعة. جنيه دلوقتي. هنطلع في التلج كده. والله كل حاجه موجوده الدنيا لسه بخير. يا ستي بخير مين ده عند ام التيتي. والله يا ولاد ربنا يوسع رزقنا ويوسع رزقكم. الحاجه بقت غاليه قوي لا ما يحوشكم لحد ولا تمدوا ايديكم لحد ويقدركم على كل حاجه حلوه يا رب ويبارك لكم في اولادكم. ما تنسوش لو جيتوا لحد هنا ان شاء الله تفرحوا ان شاء الله ما تنحوجوا تحطوا لايك ان شاء الله. كل من حط اللايك للخال ام ابراهيم يا رب العالمين دعوه من جوا قلبي ربنا يرزقكم ويجعلكم اغنى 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 الناس يا رب العالمين. ما تنحوجوا ولا تمدوا ايديكم لحد ولا تشوفوا اللي الواحد شافه في حياته يا رب. يا رب ما يكتب عليكم اللي الواحد شافه في حياته يا رب. قادر يا كريم يفك كربي وكربكم ويوسعها عليكم يا رب. يا رب ما تنحوجوا ولا تشوفوا الوحش في حياتكم ابدا خلاص بقى ابدا ما يكتبوا مش هتعرفي عليكم. تهدمي خلاص الكوارع انت كده. نكد بقى خلاص. معلش معلش يا ولاد قلبي موجوع كل انسان فيه وجع. لو ضرب ايده في الحيطه هيعديها من كتر الحزن اللي جوا قلبه. خلاص يا ستي. يهدي بقى خلاص. ربنا يفرحكم يا رب ويديكم الحلو كله وما تتحوجوا ولا خلاص تمدوا ايديكم ويبارك لكم في اهل بيتكم يا رب العالمين. ما تنحرموا من اهل بيتكم ولا اهل بيتكم ينحرموا منكم. يفرحكم يا رب ويبارك لي في اولادي وفي اولادكم ويهدي براهولي. لا براهولنا خلقه ضيق قوي يا ولاد وانا خايفه عليه ما بيسمعش كلامي ولا بيسمع كلام اخواته ومبهدله واي حد يشخله في ودنه يسمع الكلام وينفذه على طول ما بيحتمدش حد خالص. واني براهولنا دي غالي عليا قوي والله وده عيال وربنا يهديه يا رب. الله يحفظ براهولنا الصغير دي ويحفظ ولاد الناس كلها يا رب العالمين. يبارك في ولادي وولادكم. عايزك تبقى حلو يا براهولنا وتسمع كلامي. عايزك أنا تبقى بسمع حلو. كلامك الله الطلاق ما بتسمع كلام حد غير ابوك يا براهولنا. قلبي موجوع يا براهولنا. هتبقى انت والزمن علي. هتبقى انت والزمن عليا يا براهولنا. ستي معلش خد. اشربي له البوج شرب. مصمصي دي. ماليش نفس لا ماليش نفس. حلال عليك. هتجيب فيهم ايه بقى؟ هات لنا منها بس زيت حاجه ساقعه. زيت والله الجوز. بتبقى هديه ازاي؟ وانا مسامحه فيها حلال عليك. خلاص ماشي. جوزة الجزوزه هتلاقيها ب 7 8 جنيه. ستي 7 8 جنيه ايه ده في الاحلام؟ ده احلام العصر اللي انت فيها دي. 10 ب 20 جنيه الازازه. ماشي هات واحد. 25 كمان. الشوربه تتشرب والله ما انا جايبه غير لما الشوربه تتشرب. سمينه الا الشوربه لا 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 كلها لا. كلاكيع عارفين كده ان مش الشوربه عارف ده واقف عليا بكام؟ اشربوا الشوربه يا جماعه فيها. هنخلصها ازاي؟ لا اشربوه. شايفين يا جدعان؟ هديها تخلص ازاي دي؟
ده احلى حاجه بوب الشوربه ده قسما بالله. كفاية بقى. عن حاجة انت هتتعب وعارف ولا ايه؟ ملهاش طعم. حط فيها شوية فلفل أسمر. برضه مش هيبقى ليها طعم حتى لو حطيت عليها فلفل اسمر. اسكت يا برهوله، اسكت يا برهوله، انت ما كانتش الليمونة حاجه اللي خلي انت بالك. غسلانة كلها بقشرها عادي. كلها يا بغسلها والله زي القشطه. ده ليمون طازه بحين وكل هيقوي مناعتك. الواحد هيفضل شعبان شعبان. يفضل شعبان. الواحد هيفضل شبعان لمدة 10 أيام. انا رايك يا ساتر يا رب. وعليك مش أكل. انتوا اللي قعدتوا تقولوا لي ضلعينا ضلعينا، كنت بنعمل لهم عطس وبنعمل لهم بصاره، قلبوا عليا بقى. عملوا رباطيه عليا، كل ما نعمل اكله يقولوا لي لا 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 زهقت. رحت للجزار على طول، الجزار قلت لهم بقول لك يا جزران اديني رجلي جاموسي وشويه زنبار حلوين كده. بصراحه ربنا الراجل لمي لي الحاجه المنتنه كلها اللي عنده ورقطها عشان تبقى رخيصه شويه يعني نمشي بيها اموري. ورحت عاملاها. ما هو الواحده لما تعوز توفر تفكر، بدل ما تجيبي مثلا كورعان كبيرة تجيبيها صغيرة شوي، بدل ما تجيبي مش عارفة تنظر تجيبي كده يمشي امورك كده. ويا ولاد احنا اتغدينا اهوت ماشي، ربنا يا رب يجعلكم كده مستورين دايما، يستركم ما يفضحكم ماشي، ويفرح قلوبكم ويجعلها سنة جديدة سعيدة عليكم، تحققوا جميع ما تتمنوا يا رب العالمين. ويا رب تكونوا بخير دايما ماشي، واستنوني طبعا في الفيديو الجديد ان شاء الله. على فكره قولوا لي يا ولاد عايزين نعمل لكم فيديو جديد عن اخوانا نعمل لكم، والتعليق أكتر تعليق هيجيب لايكات. اكتر تعليق هيجيب لايكات هو ده اللي هنطلعه معايا ونعمله. قولوا لي يعني عايزين نعمل لكم اكله، نعمل لكم حكايه، خروجه، شوفوا انتوا عايزين ايه، فكروا كده وقولوا لي اعملي كذا يا خاله مباراه هسي وانا هنعمل لكم والله. نسيبكم في رعايه الله واستنوا فيديو جديد سعيد وربنا يفرحكم ويرضيكم، ومع السلامه في رعايه الله.